ناخذ هذا البيت الشعري يقول: يا وميض البرق بين الغمام لا عليها بل عليك السلام. نكتب الشطر الأول نفس ما لفظناه، يا وميض. يا وميض الأليف أكيد ما ينكتب، أي التعريف الأليف مالتها ما ينكتب. البرق بين الغمام، أيضا الأليف هذا ما ينكتب، بس انتبه لي على شغلة. بين الغمام الميم هنا ساكن وليس متحرك. زين، نجي على الساكنات. يا الأليف ساكن، ومي الياء ساكن، يا وميض اللام ساكن، يا وميض البرق الياء ساكن. احنا من اللي لفظناه قلنا يا وميض البرق بي على الياء وقفنا. نل غمام، نل اللام ساكن، نل غمام الأليف أيضا ساكن. اقراها: يا وميض البرق. اكو سكون بعد على الراء، نسيت اني. من عرفته من اللفظ. يا وميض البرق، يا وميض البرق بي نل غمام. زين، الباقات شو اسوي لهن؟ خلينهن حركة. طبعا هاي الباء متحرك، السكون للراء. الباء إذا متحرك، النون متحرك، الغين متحرك، الميم متحرك. أجي أنزل متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن نزلناهن، متحرك متحرك ساكن نزلناه، متحرك ساكن. النوبة متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن، مو متحرك متحرك ساكن ساكن. نجي ايش طلع عندنا؟ تن تن تن، مو صح؟ هاي فاعلات. تن تن فاعل. التفعيلة الوحيدة بالمديد إذا جتك اثنين ساكن يا هي فاعلات. فاعلا والتاء ساكن. شوف، فاعلة تن تن والتاء ساكن، فاعلات صارت الحركة السكون، فاش طلع؟ فاعلات فاعل فاعلات. زين، لا عليها بل عليك السلام. لا عليها بل عليك السلام. السين اثنين ينقري لين سين شنو؟ من أحرف الشمسية. لا عليها بل عليك السلام، مو صح؟ ما أقول بل عليك السلام، تصير صعبة. إذن لا عليها بل عليك السلام والميم ساكن. الباقيات شو اسوي لهن؟ خليهن حركات. وانزل متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، نبو متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن ساكن. نجي تن تن تن، شنو؟ فاعلات. زين، نبو شو جاني وراها؟ احنا نعرف فاعلات فاعل وبعدها مو هو المديد هيجي تن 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 فاعلات تن تن، مو صح؟ فاعل. النبو طلعت لي تن تي ساكن ساكن، يا هي نفسها فاعلات. فاعلا، هذا التاء ساكن، هاي حركة فاعلات. إذن أنا ايش طلع عندي؟ العروض شنية؟ فاعلات، والضرب فاعلات. يعني شنو؟ أكيد مجزوءة، لازم أكتب العروض مجزوءة مقصورة، مو صح؟ والضرب مجزوء، ما نقول مجزوءة لأن هو الضرب مذكر، قلنا مجزوء مقصور.
جزء ينتبه الشخص هنا يقول لي جعفر احنا ما عندنا عروض مقصورة، عندنا فقط ضرب مقصور. صح، هنا حقك، لكن هنا الشاعر سوى تصريع. يا وميض البرق بين الغمام لا عليها بل عليك السلام. سوى العروض والضرب متشابهات، فايش صار تصريع. يعني تفعيلة العروض اللي هي آخر تفعيلة بالشطر الأول جاءت مشابهة لتفعيلة الضرب اللي هي آخر تفعيلة بالشطر الثاني. فاعلات فاعلات، حتى يصير حلو البيت الشعري حلو. فاعلات فاعل فاعلات، فاعلات فاعل فاعلات، يصير حلو. شو متناسق. يا وميض البرق بين الغمام لا عليها بل عليك السلام. وراها الشاعر شو يسوي؟ يبدي هنا يغير بالعروض، جوز يبقيها هاي مقصورة الضرب، جوز بعدين يبدله بكيفه، هو المهم بالمديد ماشي. عندنا هذا البيت الثاني يقول إن في الأحداج مقصورة وجهها يهتك ستر الظلام. أجانا شلون لفظته؟ إن في الأحداج، شوف إن في لفظت النون اثنين، وسوت بعد إن في من الفاء قبل لللام، الياء ما تلفظ، وهذا الأليف أكيد أي أليف مال التعريف أيضا ما يلفظ فما أكتبه، فأكتب إن في الأحداج مقصورة. أجان وين وقفت؟ إن ساكن، نفل اللام ساكن، نفل مقصورة. إن نفل مقصورة. والباقي ايش اسوي لهن؟ اخلي لهن حركات، واكمل البقية اخلي لهن حركات. وانزل متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن، وصلنا لهنا مو؟ متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، وصلنا لهنا، متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن. تن فاعلات، واضحة ديك هي تن فاعل. زين هنا ايش طلع علي؟ تن نفس فاعل، تن فاعلة. بقى شنو؟ شوف تن حذفنا هو، هنا لازم تطلع لي فاعلات، بس حذفنا هو. الشاعر من كتبها صورة، فاعل أو فاعلة، حذف شنو؟ السبب الخفيف، يعني اكو بعد سبب خفيف هنا وحذفه، فش تصير؟ فاعلة. أو تريد تقولها فاعل، هي نفس الشيء، نفس الحركة. زين، الشطر الثاني يقول وجهها يهتك ستر الظلام، مو ماكو ستر الظلام ما ترهم، ستر الظلام. أو مو الظلام، وجهها يهتك ستر الظلام. الشاعر كاتب هذا ساكن. زين، وجهها يهتك التاء ساكن، ستر قلنا أي مشدد دور واحد نسوي ساكن، ستر ظلا، وهذا الميم هو أصلا الشاعر كاتبه ساكن. زين، الباقيات أخلي لهن حركات. واجي انزل متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن، وصلت لهنا اكمل النوب. تيكو ست، متحرك متحرك، متحرك ساكن، وصلت لهنا، متحرك ساكن، متحرك متحرك
ساكن ساكن. تن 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 واضحة. فاعلات فاعلات. تيتين تيكوست تيتين. شنو هاي؟ فاعلون. سوالها بس حذف هذا. كانت تن تن فاعلون سوى تن. حذف الثاني الساكن، يعني شنو؟ الخبن، حدث لها الخبن. زين هنا المصيبة عندي طلعت لها شنو؟ واضحة، هاي علامة فاعلات. يعني شنو فاعلات؟ هنا أنا طلعت لي فاعلة، يعني شنو؟ نيجي نرجع لهاي اللي أخصناها الورقة، قلنا لا تطلع لي فاعلة، يعني شنو؟ سقط هذا السبب الخفيف، مجزوءة محذوفة، مو؟ وإذا طلعت لي فاعلات مجزوءة مقصورة. فاعلة إذن العروض مجزوءة شنو؟ محذوفة. والضرب، الضرب مجزوء مقصور، وهذا حدث له الخبن. عندنا هذا البيت الشعري الحليو يقول: عاتب ظلت له عاتبا، رب مطلوب غدا طالبا. نيجي نكتب أول شطر نفس ما لفظناه: عاتب ظلت له. ما أقدر أقول له عاتبة، ما تجي، لا، عاتب ظلت له صارت شنو الضمة؟ نزلناها حرف. عاتبة. زين أكيد الألف ساكن. تيبون النون ساكن. ظل له الواو ساكن. تبا. الباقيات شو أسوي لهن؟ حركات. أنزل الحركات بعد. متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن، وصلت لهنا. متحرك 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 ساكن، 3 حركات سكون. هنا بعد متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن. تن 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 فاعلات. واضحة ذيك. تن تله فاعلون. شحدث لها الخبن، كان لازم تطلع لي فاعلون، يعني لازم كان تطلع لي هيك، مو صح؟ تن انحذف هذا صارت تن فاعلون، حدث لها الخبن. هو الزحاف الوحيد اللي يدخل للمديد والخبن، ماكو غيره. أما الباقي كله يبقى بالعروض والضرب العلل. زين هنا طلعت لي تن. واضحة. أرجع بما أنه حفظت هاي القاعدة. تن فاعل فاعلة، نفس الشيء هي. سوينا حذفنا السبب الخفيف. إذن هي العروض مجزوءة محذوفة. فاعلة، أو تريد تكتب فاعل عادي ما يعطيك خطأ، نفس الشيء. المهم أنت كاتب رمزها صح. إذن العروض شنو؟ مجزوءة أكيد، لا تنسى أبد، يعني هو مجزوء، مجزوءة محذوفة. زين نجي للشطر الثاني. يقول: رب مطلوب غدا طالبا. شوف، رب الباء 2 مشدد أفتحه، وأكيد الأول من فتحة ساكن. رب مطلوب غدا شنو؟ غدا طالبا. زين رب مطلوب غدا الألف ساكن طالبا. البقية شو أسوي لهن؟ بقية الأحرف أخلي لهن حركة باعتبار أنه هو شنو؟ متحركات. أجي أنزل متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن،
متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن متحرك ساكن متحرك ساكن متحرك ساكن. اللي هنا وصل تاني. متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن. ايش طلع عندي؟ تن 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 فاعلات. تن تن صار لها. العفو. متحرك ساكن متحرك متحرك. الغين دال نوى. صح أنا نسيت هاي الحركة. بن غدا ما أنا أقول صار عندي خطأ. بن غدا فاعل واضحة. تن تن فاعل. طبعا الأخطاء اللي هسه جاي أسوي أقطع. فطالبة طلعت لي تن تن واضحة فاعلة أو فاعل. أيضا نفس الشيء الضرب طلعت لي العروض مجزوءة محذوفة والضرب طلع لي نفسه الضرب مجزوء محذوف. عندنا هذا البيت الشعري أي تفاح ورماني يجتنى من خوط ريحاني. أكتبه نفس ما لفظته. الشطر الأول أي تفاح تفاح 2 فاء أي الياء مشدد أي تفاح ورماني. بما أنه حركة وأخير كلمة بالشطر الأول أو أخير تفعيله شو نسوي؟ ننزل حركة إلى حرف فصارت أي تفاح ورماني. أجي وين وقف تاني؟ أي تفاح ورماني. والبقية شو أسوي لهن؟ أخلي لهن حركة. وأجي أنزل متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن. لو متحرك ساكن النوبة وصلت لهنا الثاني. متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن وصلت لهنا. متحرك ساكن متحرك ساكن. ايش طلع عندي؟ تن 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 فاعلات تن تن فاعل تن تن فاعل. زين نجي نكمل البيت. يجتنى من خوط ريحاني. أكتب نفس ما لفظته. يجتنى من خوط ريحاني. فقط هاي الحركة كانت ريحاني كسرة قلبناها إلى حرف لين آخر كلمة بالبيت. زين يجتنى من يجتنى من ريحاني. هذا اللي وقفت عليه. يجتنى من ريحاني. البقية أخلي لهن حركات. أعرف البقية يتحركن. وأجي أنزل متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن متحرك ساكن. زين وصلت لمن الحد مو متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن. وصلت لهنا متحرك ساكن متحرك ساكن. تن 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 فاعلات تن تن فاعل تن تن فاعل. شو انتبهنا على شنو؟ عروض البيت شبيها أكيد مجزوءة. لكن إذا طلعت لي فاعل يعني شنو؟ نرجع لهاي اللي حفظناها مجزوءة مبتورة. وشرحنا شلون يصير البتر الفاعلات يقلبها إلى فاعل. زين وضرب البيت أكيد مجزوء وأيضا مبتور. أيضا راح تسألني
تقول لي احنا ما عندنا عروض مبتورة وضرب مبتور بالمديد، صح، لكن هذا البيت الأول من القصيدة فالشاعر سوى تسريع حتى يصير حلو. أي تفاح ورماني يجتنى من خوط ريحاني، حتى يجيبه صح، فاعلات فاعل فاعل فاعلات فاعل فاعل. بعد شاه يسوي كيف يغير تفعيله. بس ناخذ البيت الثاني ونشوف. هذا البيت الشعري يقول: أي ورد فوق خد بدا مستنيرا بين سوساني. أجي أنا كتبه نفس ما لفظته، أي ورد فوق خد بدا. أي ورد فوق خد هسه أنا عرفت إن شنو بعد كدال من اللفظ عرفته. أي ورد فوق خد، اثنين كدال، إذا الدال الأول ساكن والثاني متحرك، بما أنه مشدد وفتحناه. فوق خد النون أيضا ساكن، بدا الأليف ساكن. البقية شو أسوي لهن؟ أخلي لهن حركات. أجي أنزل متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك ساكن، وصلت لهنا. متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك ساكن، وصلت لهنا. نوب عندي متحرك ساكن، متحرك ساكن. تن فاعلات، تن فاعل، تن فاعلة أو فاعل. فاعلة شنو؟ تن فاعلة مجزوءة محذوفة، يعني سقطنا السبب الخفيف. صار هو يطلع لنا العروض، هيك يطلع لنا. إذا العروض مجزوءة أكيد، محذوفة. زين، ناخذ البيت الثاني. يقول: مستنيرا بين سوساني. مستنيرا بين سوساني، فقط الحركة نزلناها إلى حرف. مستني الياء ساكن، رن بي نسو ساني. أخلي البقية حركات. وجه ننزل متحرك ساكن، متحرك مستني، صح، متحرك ساكن. خلصنا اللي هنا. زين، متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك ساكن. تن فاعلات، تن فاعل، تن فاعل. هذا البيت الثاني. وقلت لكم قبل شوية جابها فاعلات فاعل فاعل، فاعلات فاعل فاعل. ليه سوى تسريع بالبيت الأول؟ هسه لا، رجع أخذ راحته. فاعلات فاعل فاعلة، فاعلات فاعل فاعل، وكمل قصيدة فاعلات فاعل فاعلة، فاعلات فاعل فاعل، بس البيت الأول حتى يصير حلو. إذن الضرب شنو؟ مجزوء أكيد، يعني هو مديد ومجزوء. شبيه؟ مبتور. عندنا هذا البيت الشعري يقول: من محب شفه سقمه وتلاشى لحمه ودمه. نجي نكتبه نفس ما لفظناه. من محب، اثنين باء. من محب شفه، اثنين فاء. شفه أي صح، تصير حركة. شفه، من محب شفه سقمه. هو الشاعر كاتب الهاء
سقمه يعني ساكنة، فأنا مو بكيف أحركها، اكتبها ساكنة. زين، من محب، هذا اللي كان مشدد فتحناه أكيد ساكن. من محب شف، أيضا كان مشدد فتحناه، شفه سقمه لحد الهاء. الباقي أخلي له حركات. أنزل الحركات، تحرك ساكن، تحرك متحرك ساكن، متحرك ساكن، وصلت لهنا. متحرك ساكن، متحرك متحرك ساكن، متحرك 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 ساكن. تن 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 فا علا تن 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 فا علون تن. شنو هاي؟ فاعلة أو فاعل. ايش حصل له؟ أنا لازم تطلع لي فاعلات، طلعت لي فاعلة تن مجزوءة أكيد، محذوفة سقطنا، كان هنا مو سقطنا السبب الخفيف، وبعد مخبونة كان اكو هنا حرف ساكن. فإذا العروض مجزوءة أكيد، مجزوءة محذوفة مخبونة. زين، وتلاشى لحمه ودمه. وتلاشى لحمه، أي لحمه أيضا تقلب إلى حركة، ودمه أيضا هو كاتبة ساكنة مو كيف حركة. وتلا الأليف ساكن، شا أيضا هذا أليف مقصور ساكن. لحمه ودمه، الباقيات أخلي لهن حركة. وتلا شا لحمه ودمه. إذن عندي متحرك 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 ساكن، يعني 3 حركات يتبعهن ساكن حركة ساكن. وصلت لي هنا أني متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن، وصلت لي هنا 3 حركات إنه ساكن. هنا صار عندي مكان ما تطلع لي فاعلات بس سوالها خبن، حذف شنو الحرف الساكن الثاني، فتحولت من فاعلات إلى فعلات. وتلاشى وتلاشى فعلات. إذن شبيهة مخبونة. زين، لحمه تن فاعل، تن ودمه نفس سقمه ودمه. إذن شنو فعلا؟ شبيه الضرب، شبيه الضرب العفو مذكر، الضرب مجزوء أكيد، مخبون العفو محذوف، النوب مخبون. قدم العلة أول شي، محذوف وليس محذوفة، مخبون. عندي هذا البيت الشعري يقول: خذ بكفي أو خذ بكفي لا أمد غرقا إن بحر الحب قد فارا. اشتعلت الدنيا. خذ بكفي، 2 الفاء الفطة، خذ بكفي لا أمت غرقا. خذ بكف أكيد ما دام فتحناه يصير الأول ساكن. خذ بكفي لا أمت غرقا، بس إنه عندي ساكن، الباقيات أحركن. وأنزل متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن متحرك ساكن متحرك ساكن متحرك متحرك ساكن، متحرك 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 ساكن، 3 حركات سكون. تن تن تن
فاعلات. خذ بكفي فاعلات. لا أمت تن فاعل تتن فعلا. قلنا فعلا شنو هو؟ مجزوءة محذوفة مقبونة. إذن العروض مجزوءة محذوفة مخبونة. هيك يكون حله. الشطر الثاني اللي هو صاحب الضرب يقول إن بحرا، مشدد النون، إن بحر الحب، العفو مو إن بحرا، إن بحر الحب، بحر الأليف قلنا ما يلفظ، إذا ما ينكتب. إن بحر الحب 2 باء قد فار. إن نبح الحاء ساكن، رل حب هذا مشدد أكيد يكون ساكن، فتحنا أول واحد. إن بحر الحب بقد فار. والباقيات أحركهن. أي قد فا. متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك ساكن، متحرك ساكن. حب بقد تن بين تن متحرك ساكن، متحرك ساكن. تن فاعلات. تن فاعل. تن فاعل. شبيه الضرب؟ طلع لي فاعل يعني شنو؟ مبتور. إذن الضرب مجزوء أكيد مبتور.